هاي ب 150 وهاي ب 200. ايش قد ينراد الفلوس اجمعهن حتى ادخل الدورات اللي اريدها؟ صدق بأراتك سمعت عندهم برنامج تدريبي، بس شنو اسمه؟ اي VIP. اي هذا حلو، بدورتين انجليزي، هذا كلش راح يفيدني، واحدة للعمل وواحدة لتطور لغتي. حلو، إدارة مشاريع وموارد بشرية ولغة جسد، برامج ال Office والحاسوب. والله شي حلو. هاي شنو؟ فن الإلقاء والخطابة. هذا الشي يخلصهن 32 دورة و35 شهادة. والله حلو، بشهرين بس اخلصهن. بس اذا هيك اكيد سعرهم غالي. والله ايش قد؟ هاي شني؟ بالمنصة ب 300,000، واذا اريدهم اونلاين موجود ب 400,000. هاي كلش حبيتها، اذا حضوري وتطبيق الشهر 350. والله شي كلش حلو. بهالحالة انا راح اوفر وقت كلش هواي وفلوس كلش هواي.